بعد ما خلصنا السوات اناليسيس نقدر نكمل تاني خطوة ليك كفريلانسر في البلاننج. نبدأ من نقاط القوة الخاصة بيك. لو لقيت ليها مقابل في الاوبورتيونيتيز ومطلوبة، يبقى تقدر تعتبر النقطة دي سواء كانت صفة أو مهارة إنها أهم مركز للقوة تقدر تبدأ من عنده كفريلانسر. زي إني بتكلم لغة تانية، وفي الاوبورتيونيتيز ناس قليلين قوي بيتكلموا اللغة دي وفي احتياج وطلب لمترجمين ليها. هنا أصبحت دي من أول الطرق اللي تتمسك بيها وتحطها مجال حقيقي ليك في الفريلانسنج. طيب لو لقيت مهارة في الويكنسز بس هي مطلوبة في الاوبورتيونيتيز، أو إن عندك نقطة قوة بس عليها مخاطر كتير في مجال العمل بتاعك، زي إنك بتكتب لغة برمجة وفي شركات كتير وأفراد كتير متمكنين من نفس لغة البرمجة، هنا يبقى أنا محتاج أعمل استراتيجية أكتب بيها نقاط القوة بتاعتي وأتغلب على نقط ضعفي، وأفكر إزاي أقلل التهديدات والمخاطر اللي بتواجه مجالي. طيب أبدأ في الاستراتيجية دي منين؟ على كل نقطة محتاجة تغيير في الويكنسز بتاعتي هتحط قصادها هدف نحققه، وعلشان تحط الأهداف بطريقة صحيحة لازم كل هدف أحطه لنفسي يكون SMART Objective. SMART Objective هو هدف بتكتبه وبيتحقق فيه الصفات دي، إن هو يكون specific, measurable, achievable, relevant and timely. هناخد مثال لهدف ونبتدي نطبق عليه الصفات دي كلها مع بعض واحدة واحدة. يعني مثلا لو أنا قلت إن أنا عايز أبدأ أشتغل كفريلانسر، لو قلت كده وسكت يبقى أنت عمرك ما هتقدر تشتغل على الهدف ده، لسبب بسيط إن هو أصبح هدف عام ومش بتتوافر فيه صفات إن هو يكون سمارت. كده أنا محتاج إن أنا أخليه سبيسيفيك أكتر. إزاي؟ لو أنا قلت مثلا إن أنا عايز أبدأ أشتغل كفريلانسر على موقع Upwork، كده أنا خليته سبيسيفيك. ليه؟ لأن أنا حددت الموقع اللي أنا عايز أبدأ منه شغلي. طيب إزاي أخليه measurable أو إن أنا أقدر أقيسه؟ عشان تقدر تقيسه أنت محتاج حاجتين، محتاج تحدد المدة الزمنية ومحتاج تحدد كميات. يعني مثلا لو أنا قلت إن أنا عايز أبدأ أشتغل كفريلانسر على موقع Upwork، بس أنا عايز أبدأ في خلال أو بعد شهر من النهاردة، وإن أنا كمان أقدر أنجز مشروعين واشتغل على مشروعين في خلال الأسبوع الواحد، كده أنا حطيت لنفسي أرقام وكميات لو وصلت ليهم هقدر أحقق الهدف بتاعي. طيب إزاي أخليه achievable؟ عشان تخليه achievable لازم تعرف الكيفية للوصول للهدف ده، بإن أنت تعمل 3 حاجات. مثلا إن أنت تقول أول حاجة أنا محتاج أظبط البروفايل بتاعي على الموقع. تاني حاجة إن أنا محتاج أحط سامبلز لشغلي عشان تبين قدراتي على الموقع. تالت حاجة إن أنا أعرف أسوق لنفسي كويس ولشغلي، وإن أنا أوسع شبكة معارفي مع الناس وزمايلي في العمل. ال3 نقط دول هم طريقك للوصول لهدفك. كل الكلام اللي فات ده لازم يكون relevant ليك أنت ولشخصيتك. يعني إيه؟ يعني إن أنا أقدر أشتغل الحاجة اللي أنا شاطر فيها قوي وبحبها. وأخيراً لازم أتأكد إن كل التوقيتات واضحة قدامي، زي ما أنا قلت إن أنا هبدأ شغل في خلال شهر من النهاردة، أو إن أنا هقدر أشتغل على مشروعين في خلال الأسبوع الواحد. تعالى مع بعض نجمع كل أجزاء الهدف بتاعي عشان يبقى الهدف قدامي سمارت وواضح. في خلال شهر هكون عملت البروفايل والسامبلز بتاعي على موقع Upwork، وهشتغل في مهاراتي المتمكن منها. في الأسبوع الواحد هشتغل على مشروعين، بجانب إن أنا هسوق لشغلي وسط شبكة علاقات أوسع. لو على كل نقطة ضعف عايزين نغيرها حطينا SMART Objective، يبقى أكيد بالتزامك وتحديدك للوقت اللي انت محتاجه بشكل واقعي هتقدر تحقق تميز كبير في مجالك.